ينضم إلينا الدكتور من دكتور فؤاد عودة نقيب الأطباء الأجانب في إيطاليا. دكتور بعد التحية وصباح الخير عليك. يعتبر دكتور يعني أكثر من 18 ألف حالة و500 هذا منذ بداية العام في أمريكا تسجيل الحالات بمرض السعال الديكي. كيف تقرأ هذه الأعداد والإصابات منذ بداية العام دكتور؟ نعم، صباح الخير للجميع وشكرا للإضافة. عشان نوضح نتكلم عن فترة الوباءات خصوصا بعد وباء كورونا فيروس. السعال الديكي هو مرض معدي كبير ويسبب بكتيريا، والبكتيريا اسمها بيرتوسيس. يصيب الأطفال أصغر من 5 سنوات، ومرض بنعرفه من زمان، ومعروف انه لازم يعمل التطعيم، نعمل التطعيم ضد هذا المرض، وخصوصا في دول صارت اجباري هذا التطعيم. واذا بناخذ الاحصائيات اللي انتم ذكرتوها، وانا اضيف انه ازيد من 60 الف حاله في اوروبا، 90% من الإصابات تصيب الدول اللي فيش فيها تطعيم أو ما سوتش تقديم للتطعيم ضد السعال الديكي. ليش؟ لأنه الكل بيعرف أنه يسبب انتشار البكتيريا أو الفيروس لما يصير طفرات جديدة. لابد أنه ال5 طفرات التي نتكلم عنها جديدة جعلت البكتيريا أقوى بالانتشار ويسبب أعراض. بس شوف، في نفس الوقت نأخذ نسبة التوفي. نسبة التوفي تقريبا 1.5% من الإصابات. عشان هيك نتكلم عن انتشار بواسطة الهواء، بواسطة التنفس، وكل مرض اللي يسبب الانتشار في الجهاز التنفسي هو سريع للانتشار وسريع للعدوى. عشان هيك السعال الديكي في أمريكا وفي أوروبا للأسف الأرقام تشير إلى ارتفاع كبير، وخصوصا اللي ما عملوش تطعيم. ليش؟ لأنه المرة الحامل نفس الشيء بعد الشهر الثالث، وإذا ما عملتش أو في خطر على الطفل، أحسن إنها تعمل التطعيم. إذن طب دكتور فؤاد، ما هي الفئات العمرية الأكثر عرضة للإصابة بهذا المرض؟ أطفال تحت جيل 5 سنين، وخصوصا في أول سنة. يعني وإذا بصير الطفل وهو طفل مثلا صار عنده المرض وأصيب بالمرض ويستمر المرض من 3 إلى 4 أسابيع، وفي بالعلاج له يعني مع المضادات الحيوية بنعالجه. بس شو صفة المناعة المكتسبة أو المكتسبة من هذا المرض، يعني مناعة بعد إنه أصيب ليس هي مستمرة إلى يعني فترة كبيرة. الفترة قصيرة، يعني تستمر من 5 ل 10 سنوات. عشان هيك وإذا الطفل أصيب وبعدين أصيب أخرى مرة في جيل 25 سنة، ليش؟ لأنه فيش عنده مناعة مكتسبة. المناعة اللي تقاوم انتشار الفيروس وتقاوم الأعراض الخطيرة هو اللقاح. اللقاح بنعرفه، واللقاح ضد السعال الديكي. بس شو لازم يبقى متوفر. للأسف تجربتنا مع وباء كورونا فيروس كثير من النساء وكثير من الرجال ضد التطعيم لم يعملوا تطعيم للأطفال. وليش؟ لأنه هاي نقطة سلبية بالنسبة للإعلام اللي صارت في موجة كورونا فيروس. يعني كثير
بيقول لك يعني يا دكتور مش مفيد. أنت يعني التطعيمات ضد فيروس كورونا أنت تربطها ما بين هذا السعال الديكي، يعني هل هذه التطعيمات لها علاقة بأن يتجنبوا الدخول في هذه الأعراض من السعال الديكي، أم كيف يعني تتحدث عن هذا التطعيم من كورونا؟ من ناحية تجربة، إنه كثير شافوا إنه التطعيمات، يعني في فئة كانت اللي ضد التطعيم لكورونا فيروس. هسه بعد تجربة كورونا فيروس للأسف في فئة يعني مثلا 15 ل 17% من النساء ومن الرجال ومن عشان أولادهم ما بدهمش يعملوا التطعيم. ليش؟ لأنه بقول لك تجربتنا إحنا شفنا إنه تطعيم للكورونا فيروس، مع إنه تطعيمات تختلف. يعني تطعيم ضد السعال الديكي هو تطعيم بنعرفه من زمان، وعملنا جميع الإجراءات عشان نتأكد من التطعيم. بس للأسف صارت موجة في أوروبا خصوصا، وفي الدول اليمين المتطرف خصوصا ضد التطعيمات. عشان هيك لم يعملوا تطعيمات لأطفالهم، وهذا خطأ كبير. ليش؟ لأنه فيش صلة بين الكورونا فيروس وتطعيم الكورونا فيروس والسعال الديكي. عشان هيك احنا توصياتنا انه يعملوا نعم. دكتور فؤاد، كنت أتحدث مع حضرتك الآن في هذه النقطة. نريد منك نصائح استرشادية أو إجراءات وقائية يمكن للأفراد اتخاذها للحد من انتشار هذا المرض. نعم، احنا بنعرف انه الاعراض هي بالنسبه لارتفاع درجه الحراره، بالنسبه لالتهابات الحلق، بالنسبه لالتهابات في الجهاز التنفسي، وبيوصل الى ضيقه النفس، وفي نفس الوقت الصداع. اهم شيء لما في احتمال الإصابة والدكتور يكرر إنه مصاب في السعال الديكي، الحجر الصحي للطفل وعدم الاحتكاك معه، ويبقى في البيت، يشرب مياه كثيرة، وفي نفس الوقت العلاج بده 15 يوم بالمضادات الحيوية. ليش؟ لأنه مهم في هاي الحالة. 1.5% تقريبا نسبة التوفي. ليش؟ لأنه لم يعالجوا في بدايته، وكثير من الأشخاص عندهم سكري أو عندهم سرطان أو عندهم، خصوصا الأشخاص المسنين. بالنسبة للأطفال اللي بتوفوا للأسف عندهم مرض في الجهاز المناعة، عشان هيك جسمه لا يقاوم البكتيريا، ويرجع إلى المدرسة بعد ما إنه الدكتور يشير إنه تعافى من المرض. في نفس الوقت يشرب مية كثير، يأكل فواكه وخضروات كثيرة، ويتريح في البيت بدون احتكاك مع أطفال، لأنه للأسف السعال الديكي معدي كثير. ليش؟ لأنه ينتقل من الجهاز التنفسي. غسل الإيدين وعدم استعمال الملابس، وهي كله، لأنه عندنا خصوصا بنتأمل إنه ما يوصلش للدول العربية. ليش؟ لأنه في أغلب العائلات عندها أطفال أكثر من أوروبا وأمريكا، عشان هيك احتمال إنه ينتقل بين الأطفال في الدول العربية والأفريقية أزيد. عشان هيك لازم نوصل إلى نقطة وقاية مهمة مستمرة بكل تأكيد، وفي نفس الوقت مشاورة الدكتور. نعم، أنا بشكر حضرتك شكرا جزيلا دكتور فؤاد عودة، نقيب الأطباء الأجانب في إيطاليا، على كل هذه التفاصيل. شكرا جزيلا لك.